حطوا سرعة هذا الفيديو 25% وبعدين شغلوا الترجمة. إذا ما عملتوا هالخطوتين ما رح تفهموا شيء من الفيديو.